الواجهة شفنا فيها مستوى فني محترم، شوط أول حضرت فيه الفرص وغابت النجاعة عن الفريقين. وشوط ثاني حضرت فيه الأهداف منذ دقائق الأولى. التسابق والتلاحق كان العنوان الأبرز. بوعالية مع العودة من فترة الراحة يسجل ويعطي تقدم للترجي، وبعد 5 دقائق وسيم الشيحي عدل السيابي. فرص بنزرتية أخرى عن طريق الأطراف والهجومات المعاكسة كادت تجيب نتيجة أخرى. محاولات ترجية بكل الطرق لأخذ الأسبقية مرة أخرى، وحتى هدف أشرف الجبري في آخر المواجهة ألغي بداعة التسلل. صفيرة فرج عبد اللاوي تنهي اللقاء على التعادل الإيجابي 1-1. نقطة جديدة للنادي البنزرتي ومردود ممتاز لأبناء شهاب الليلي دفاعيا وهجوميا. والله احنا ديما كنكوروا في 15 اكتوبر نخموا كان في 3 points. اكيد معناها جاتنا déjà فرصة اخر الماتش كنا نجموا نقتلوا بها الماتش. الله غالب معناها حابين على 3 points، جات نقطة ديما خير من بلاش. قاعدين نتحسنوا، قاعدين نخدموا، ناخذوا match par match، قاعدين نحضروا match ال coupe، ان شاء الله جاي خير. الحمد لله مقابله ما كانت سهلة على deux équipes، عارفينها اللي الترجي التونسي خارج من échec صغيرة وباش يعمل réaction. كنا نبهنا اولادنا، كنا attentifs، كنا حاضرين. اهم حاجة c'est que نحن ديما نقولوا لاولادنا c'est que حتى adversaire ما يقلقنا وما نقراو حتى حساب حتى adversaire، نقراو حساب اولادنا tant que نحن باهيين، tant que نجموا نربحوا n'importe quel adversaire، وهذا شفناه في ال terrain. وجاونا deux occasions كيما كنا نجموا نربحوا، معناها الحقيقة حقيقة الحق كنا نستحقوا les 3 points تاعنا vu le rendement. مشكورين اولادنا على ال rendement الكبير اللي عملوه ورجوليه، وراو النادي الرياضي بنزرتي يلعب على اسمه ويلعب على l'objectif نتاعو، ما يهمه في حد. في المقابل مردود محير للترجي يطرح أكثر من سؤال، مشاكل إضاعة الفرص تتواصل والدفاع بثغرات كبيرة خلى الشباك تستقبل الأهداف في ال4 جولات الأخيرة. الترجي للمباراة الخامسة على التوالي لا ينتصر، يضيع نقطتين أخرين في تنقل بنزرت ويفقد الصدع. Qu'est-ce qu'il y a? Je sais pas, c'est difficile à expliquer, je peux pas vous dire un peu, c'est compliqué, c'est une période qui est délicate. Le match de Sundowns a laissé des traces, on n'a peut-être pas digéré, on n'a pas su switcher, passer à autre chose. C'est difficile à expliquer, mais bon, voilà, il reste 4 matchs, ça va être 4 finales. Donc à nous de faire l'union sacrée. Donc j'appelle aussi à nos supporters de faire le nécessaire pour nous soutenir parce qu'on va avoir besoin d'eux. Donc on va avoir besoin de tout le monde. Donc l'union sacrée va être le mot d'ordre pour ces 4 matchs. Je ne me cache pas derrière l'arbitrage, je ne suis pas du genre à parler de l'arbitrage, mais aujourd'hui c'est passé des choses un peu bizarres. J'ai revu les images et il n'y a jamais hors-jeu sur le but de Jabri. Donc il faudra qu'on m'explique qu'est-ce qui s'est passé, la VAR, pas de VAR, donc il faudra qu'on ait des explications à ce niveau-là parce que voilà, c'est inadmissible. Je trouve qu'il y a un arbitrage qui est un petit peu différent depuis quelques temps. Et encore une fois, je le répète, hein, je ne me cache pas derrière l'arbitrage. Hein. J'assume, on n'est pas bon en ce moment. Il y a des périodes où on est moins bien. C'est pas qu'on n'est pas bon, c'est qu'on voilà, on a du mal à finir nos actions, à tuer nos actions. Mais bon, voilà, maintenant c'est le football. On va continuer, on va bosser, on va se réfugier dans le travail comme on doit le faire. Et voilà. À qui parle l'arbitre pendant le temps mort, parce qu'il parle avec quelqu'un, et comment il valide le but, enfin il refuse le but, à partir de quoi? Sur quoi il se base? Il donne pas d'explication à notre capitaine, il donne des explications à personne. Donc il fait quoi? Il prend une décision comme ça, au hasard. À un moment donné, il faut qu'on soit logique et cohérent. Et il faut qu'on soit sport. Là, on n'est pas dans le sport. Je suis désolé, c'est de la mascarade. Je suis pas d'accord avec ça. إذا الهدف مقابل هدف، نتيجة إيجابية وفيت عليها المباراة. الصادق، ترجي لا يفوز مرة أخرى، التعادل الثالث على التوالي، 3 نقاط من 9 ممكنة في آخر 3 جولات، هذا ما يكلف الصدارة. تراجي الأمور مش ماشية بالنسبة للفريق سواء على مستوى النتائج أو كذلك على مستوى الأداء الفردي والجماعي. صحيح، الترجي الرياضي التونسي كان مطالب بردة فعل، لأنه بعد الخروج من رابطة الأبطال حط l'objectif premier اللي هو البطولة، وبالرزنامه فما ال coupe زاد من بعد، لكن توا concentration maximale على البطولة. قا روحه. فهمني، في خلينا نقولوا معناها une obligation de points، خاطر النادي الافريقي قاعد يربح وقاعد ال compteur نتاعو يماركي وقاعد même si الاداء مش ديما يتبع لكنه يربح. والنادي الافريقي ولا cynique ولا يعرف كيفاش يربح مباريات حتى اللي يبدا معناها فيهم يلقى صعوبات مع فرق، فهمتني، تختار باش تسكر. لكن الترجي، نرجعوا للترجي، الحقيقة فما manque معناها نتاع lucidité، فما manque نتاع rythme في الترجي. تحس اللي كونه اضافه n'est pas certaine من les étrangers. كي اليوم مثلا نسمع une information اللي بوعاليه هو احسن هداف، oui d'accord، بوعاليه اللي كان transparent في ال Champions League، لكنه في ال championnat قاعد يأدي، ماركة في الذهاب، ماركة في الاياب. وينو le rôle نتاع les étrangers الاخرين؟ bon، اوكبيلو اليوم كان خير شوية من العاده، مشى vers l'avant، حاول باش يلقى des solutions، حاول باش يلعب des passes tranchantes، فهمتني، vers دانو اللي encore une fois ضيع une ou deux occasions واضحين. لكن الحاجة الجديدة اللي ما كانتش موجودة في الترجي اللي هي la fébrilité معناها défensive. الترجي ما كانتش تخلي les équipes اللي يلعبوا en bloc معناها médian ou bas، ما كانتش تعطيهم la chance d'avoir 3 ou 4 occasions par match. هذايا راهو ما تنساش، كما كنت تحكي زروق، راهو deuxième accroc، ثاني عثره في 3 ايام. في 3 ايام. معناها قبل كنا نراو الترجي تخرج من Champions League، يجي ماتش نهار الاربعاء، ماتش نهار الخميس، rebondit tout de suite، تربح ب score، ترجع ال confiance كما صار مع ماهر كنزاري à l'époque، باش تعاود تخمم معناها في l'objectif اللي ولا وقتها premier اللي هو ال championnat. توا لقات برشا صعوبات مع المباراة نتاع اليوم ما نجموش ناخذوها بمعزل عن مباراة يوم الاربعاء او الخميس. dans la continuité، خميس. dans la continuité، يشبهوا بعض المباريات. مباراة سيئة جدا ضد الترجي جرجيس. الترجي الرياضي التونسي 3 مرات يتقدم في النتيجة ويرجع عليه المنافس، ما يعرفش يستحفظ على النتيجه. en comptant جرجيس واليوم تحكي. en comptant جرجيس واليوم، اي دلالة؟ دلالة لكون الترجي فقد انا نقولوا ال concentration habituelle، فقد les repères نتاعو، فقد la mentalité اللي تخليه حتى بهدف برك ينجم يتعدى حتى en temps de difficulté. معناها كان يحكي توا المنصوري قال صحيح on n'est pas beau en ce moment. bon، حكى حاجة اخرى، قال l'arbitrage est un peu différent. نرجع له بعد شوية l'arbitrage. نحكيو، لا، نحكي على المنصوري، معناها قال on n'est pas beau، خلينا نقعدوا فيها on n'est pas beau. معناها déjà معناها الاطار الفني نتاع الترجي والاطار التسييري يعرف اللي كونه حاليا هي وضعية صعيبه، ما فماش fluidité، لاعبين اللي جاوا في الميركاتو ما عطاوش، حتى اللاعبين اللي كانوا معناها efficaces وكانوا هما يعطيوا الاضافه، ساس ما مش موجود pratiquement، عنده شهر كامل من ماتش الاهلي ما جاش، اصابه، méforme، et cetera. le seul qui se distingue في ماتش ال championnat نحكي هو بوعاليا. بوعاليا كان à l'origine تاع الهدفين نتاع جرجيس. دانو مركه ضد جرجيس لكنه اضاع فرصة ولا اثنين سانحين واضحين. اليوم زاد كيف كيف. et puis فما زاد اليوم كي نحكيو على ال fébrilité défensive، معناها le rempart، الحارس تاع ال rempart مش في forme زاد. اليوم كي انت تتقدم معناها في ال résultat 1-0، ترجع لك جرجيس ضربة جزاء 1-1، بعد تمركي 2-1 قبل mi-temps، انتهى كل شيء. وفي الموضوع دقيقة 47 la faute de main اللي عملها الأولانية بشير بن سعيد، كنت نحكي مع سيف، معناها اقرب برشا لكرة الطارئ، معناها كره القدم، معناها رجعها في وسط ال paquet، فهمتني، واعطاه la chance لجرجيس باش تعاود تبني une autre occasion، تسجل الهدف. الشوط الثاني كانت brouillonne. اليوم كيف كيف، ترجي بعد première mi-temps متوسطه على الاخر. ومرة اخرى on se pose la question est-ce que بوميل apparemment، فهمتي، toujours du mal، ما ديما عنده مشكلة في الاشواط الاولى. فرصة pratiquement ولا وضعية في شوط كامل، تحركت الامور شوية الشوط الثاني، هدف tout de suite après، dans les 4 minutes ولا 5 minutes après تقبل بونتو، encore une fois double erreur، واحدة من جلاسي في ال relance، mais surtout la plus grosse erreur اللي كانت تكون من بن سعيد، اللي كان ينجم يغطي وكان ينجم يصلح غلطه جلاسي لانه إيه، était 1 contre 3. في اخطاء فردية يتحملها X ولا Y. اخطاء فرديه. تتحمل في الاخطاء للحارس لدانو. bien sûr. لجلاسي. هل الاخطاء فردية فقط والا فما اخطاء جماعية؟ bien sûr، الاخطاء من الاول جماعيه، لانه le volume de jeu ماهوش متميز، le nombre d'occasions مش متميز وما همش fluides. اني سمعت بوميل بعد ماتش جرجيس عمل déclaration ممتازه، قال ما نعرفوش نتعاملوا حتى avec la surface de pied، يعني فما مشكل technique intérieur extérieur، فهمتني، معناها est-ce que نضربوا الكره قبل ما تبمبي ولا au rebond ولا معناها حكي على des choses techniques. قال pourtant نخدموا في l'entraînement، نجيبوا في des occasions، كل شيء، mais قال في الاخر جملة باهيه، قال اليوم on méritait pas mieux، ما نستحقوش. قال اليوم ما نسحقوش خير من هكا في ماتش جرجيس. حاب اليوم يصلح شويه، حتى نحكيهم بكري، لعب، عمل un petit volume de jeu، خلق deux trois petites occasions. من بعد ما سجلوا له هدف تعادل، apathie اخرى pendant 20 minutes، وال CAB كانت اقرب، جابت deux occasions franches بعد الهدف. من بعد bon فهمتني، صار l'épisode نتاع ضربه، مش ضربه الجزاء، نتاع الهدف اللي الغي بالفار. on va voir من بعد comment ça se présente، mais grosso modo ترجي très décevant، très décevant. معناها ترجي في رواية اخرى 3 نقاط من اصل 9، ماهوش فهمتني la moyenne نتاع une équipe تلعب باش تهز titre، surtout اللي عندها obligation de résultat وعندها ما عادش un adversaire برك، ولاو زوز. معناها اليوم ال CSS عندها une occasion unique باش تلعب على المركز الثاني. مؤهل لرابطه الابطال. bien sûr، معناها الترجي اليوم تلعب بحاضرها وتلعب بمستقبلها، لانه لو تكمل في السيرة هذه تنجم تلقى روحها في situation خايبه. puis اللي قالوا هو à l'arbitrage un peu différent parce que peut-être il était habitué à un autre type d'arbitrage. وكاو. نرجعوا له بعد شويه. سيف الله المحجوبي، مخيب للامال الترجي الرياضي التونسي بشكل عام، ليست المباراة هذه فقط. لا لا. المباريات السابقة الكل وعلى مستوى الموسم ككل، لا يتطور الترجي، لا يتحسن، لا يصلح اخطائه الفردية والجماعيه، رغم انه بدل المدرب، وكانه زاد مباراة الاهلي المصري خلت العباد تعيش في euphorie، ولا نجم يعيشها الجمهور، ما عندوش الحق يعيشها النادي والفريق والكيان ككل. كنا قلنا يعني ممكن كان عنده تاثير حتى على المستوى المعنوي. نحكي على تاهل الاهلي تأهل وليس انسحاب سان داونز اللي حكى عليه يزيد المنصوري، خاطر قال هو انه عنده مخالفات انسحاب سان داونز، وكان الترجي معناتها لعب بالكدا ذهاب واياب ضد سان داونز يكون عنده مخالفات ذهنية معناتها، alors que هو كان out زاد ضد سان داونز، فمش علاش باش يخلي مخالفات. voilà، انا مش نحكي على قبل سان داونز ومقابله الاهلي، خاطر الماتش الاهلي هذاك وتحس حتى بومال معناها déjà مازال قاعد في مقابله الاهلي، مازال ما يعرفش اللي كونه c'est bon راه خرج مع سان داونز ولعب demi-finale وخرجت من ال compétition هذه ودخلت في compétition اخرى، objectif اخر اللي هو البطوله. تلقى روحك في 3 jours كما قال الدكتور ولا 4 jours، نعم، معناها تخسر 4 points، و surtout تلعب انت معناها مع منافس direct اللي هو النادي الافريقي اللي هو قاعد يربح في المقابلات. هنا راه باش نلوم برشا، اكيد باش نلوم برشا الملاعبيه. انا كنت متواجد نهار المقابلة بتاع جرجيس وشفت الملاعبيه بكل صراحه. من بعد المقابلة بقيت حكيت مع اصحابي وحكيت مع، شفت ملاعبيه مثلا لا روح، لا جرينتا، لا حب الانتصار. ثم ملاعبيه ما عرفش est-ce que في بالهم اللي تلعبوا على ال titre يلزم فما شكون، est-ce que ثم préparateur mental، ثم برشا حاجات مش normales، مش قاعدة صايره، مش كالعادة في الترجي التونسي. راك تشوف انت الطريقة نتاع الاهداف. تو حكاية دكتور تو بكري على الفرص نتاع ترجي جرجيس، ترجي جرجيس جابت فرصتين سجلتها هدفين. ال CAB اليوم قبل الفرصة الاخرانية نتاع ال poteau راهي جابت فرصة واحده، وزيد في الفرصة شكون عطاها؟ défense ترجي، معناها مده معناها اللي هو حمزة جلاسي، ومن بعد ال faute من بعد من بن سعيد. جابت quand même فرص ال CAB في الشوط. الكره على العارضة هذيك دقيقة 90. جابت quand même، لا لا لا، حتى في الشوط الاول جابت فرص. مش جابت فرصة، مش فرصه. في نفس يشبه الهدف سان داونز في ظهر بن حميده وتصدى لها الحارس معناتها ولا تعديت بجنب ال poteau. مش فرصة معناها واضحه، مش فرصة واضحه، حبيت نقول انا اي voilà. وضعيات. وضعيات وضعيات. لكن انا نشوف الحق بكل صراحه، اليوم الترجي التونسي ماهوش ترجي اللي في ال période هذه اللي يركز ويخمم على l'objectif نتاعو اللي هو championnat. فما حاجة مش normale في الترجي، معناها كي تشوف حتى بوميل في طريقه التغييرات نتاعو، وانا كي نشوف مثلا ما بين مقابله جرجيس ومقابله اليوم CAB، نحكيو على الاجانب، معناها في مقابله اليوم استعمل توغاي وجوبيلو كوسيلا ودانو، وعلى البنك كيتا ودياكيتي. par contre مقابله جرجيس معناها كان موجود ديارا اللي هو كان titulaire معناها ماتش جرجيس، وكوناتي اللي دخل deuxième mi-temps وعطى الاضافه. اليوم hors liste. اليوم hors liste، معناها ما تفهم شيء، معناها joueur تلقاه هارت الاربعاء، هارت الخميس titulaire، وهارت الجمعة وهارت الاحد تلقاه معناها hors liste. معناها صحيح تقول لي ال rendement est-ce que عطاه ما عطاش، لكن هنا انت تنجم تخمم زاده في l'effectif نتاعك. انت حاجتك بمهاجمين، ما عندكش انت جناح، انت عندك جناح ايسر à part الحميدي اللي هو jeune joueur، ما تنجمش معناها تعمل عليه وتخلي تعطيه معناها مسؤولية اكبر من مسؤوليته، بالرغم اللي عدى مقابله ممتازة اليوم، في العمر هذاك قدم مقابله ممتازه. هنا كنت تستحق ديارة اكثر من يستحق مثلا كيتا، اللي هو كيتا تدخله معناها انت في ال deuxième mi-temps، معناها في 20 minutes ولا 25 minutes الاخرى ما عنده ما يعمل. كيف كيف تغييراته في ماتش جرجيس، خروج كوسيلة ودخول دياكيتي اللي حطوا دياكيتي على اليمين، اللي دياكيتي عمره ما كان joueur معناها تاع couloir. هذه نفس الحكاية باش ردينا توا كما كوناتي على اليسار، اللي هو عمره ما كان كوناتي على اليسار. المرة هذه نستناو فيه باش يكون deuxième pointe. صحيت، الناس الكل نستناو اللي هو دياكيتي، surtout انت عامل 2-2 معناها حاطك deuxième attaquant. معناها عاود عملنا ماتش سان داونز اللي دخل دياكيتي على اليمين وخلى معناها لعب من الاول 4-2-3-1. اربع مباريات de suite. معناها ما فهمتش est-ce que مازال بوميل، est-ce que بوميل مازال ما يعرفش l'effectif، مازال ما يعرفش الملاعبيه اللي عنده من بعد 2 mois 3 mois. معناها فترة حساسة هذه بكل صراحه. اربع نقاط هذوما باش يخلصهم كاش الترجي التونسي، خاطر تشوف الافريقي اليوم انتصرت. اليوم مازالت عندك مقابله كما حكى الدكتور، مقابله نادي صفاقسي. اللي نادي صفاقسي نهار الخميس اللي من احسن الفرق موجودة تو نادي صفاقسي، معناها مش garantie باش تربح. مراهن على ال deuxième. ومراهن ومازال يلعب مباشر ويلعب على ال deuxième place ومن حقه اكيد، فهمت كيف تجي ويحب يربح حتى وعلى البطولة زاد بالنسبة مازالوا trois journées. ماتش صعيب على الاخر اليوم. ولذا معناها برشا ملاعبيه لازمها تحمل مسؤوليه، ملاعبيه اللي هي انا عندي انا 70% ملاعبيه و30% المدرب. خالد، في نفس الاطار تساؤلات حول الانتدابات اللي مش قاعدة تضيف، تساؤلات حول الملاعبيه، هل هما عندهم المكانة باش يكونوا موجودين في الترجي الرياضي التونسي، المكانة انهم يحملوا حمل شعار الترجي الرياضي التونسي في الاوقات الصعيبه اللي كيما هكايا؟ est-ce qu'ils portent vraiment l'ADN du الترجي الرياضي التونسي؟ لانه البوادر اللي شفناها في اخر مباريات الحقيقة ابعد ما يكون انهم لاعبين نجم يكونوا عندهم رباط الجأش انهم يشدوا حمل كيما هكا. هو tout simplement اليوم في الترجي فماش شكون يصنع الفارق فرديا الساعة. فرديا ما فماش اللاعب اللي وقت اللي ما فماش الحلول الجماعية اللي يصنع الفارق، que ce soit بال technique نتاعو، بال vitesse نتاعو، خاطر اليوم الحقيقة ماناش نراو في ملاعبيه على مستوى عالي اللي باش الاضافة نتاعهم تكون واضحة. كي تشوف الخط الامامي نتاع الترجي الرياضي التونسي، ناخذوا حتى من ال milieu offensif للمهاجمين، le seul اللي qui pèse هو دانو، mais فنيا عنده مشكلة في ال concrétisation. donc الباقي الكل الحقيقة ما ريناش الملاعبيه اللي عندهم الفنيات اللازمة باش كي ماتش يبدا مسكر هو يلقى لي الحل بال dribble، بال tir، كما كان موجود قبل عند بعض اللاعبين. donc لهنا فرديا الفريق يعني تنجم تحتويه، تبدا défensivement واقف مليح، تعرف ايش تعمل، ما يقلقكش الترجي الرياضي التونسي. لكن المشكلة اللي راه فيها المدة الاخرى الكل، خاطر على الستة مباريات الاخرانيين، ابدا من ماتش الاهلي نتاع ال retour حتى لليوم، الترجي لعب ستة مباريات تقريبا، مباراة نجم الساحلي الوحيدة اللي ما قبلش فيها هدف، الباقي الكل يا هدف يا اثنين. لهنا زاد فما مشكل على المستوى الدفاعي. كي يقول الدفاع راه مش الاربع مدافعين، لانه الدفاع يبدا من الهجوم، وهذا اللي يفسر زاد اللي الترجي في المباريات نتاعو ماهوش الفريق qui domine، مثلا ما يعملش 4-5 دقائق في ال 20 و30 متر نتاع المنافسين. علاش؟ خاطر كل كورة يربحها المنافس نجم تخرج حيه. لا voilà، le contre-pressing نتاع المهاجمين ماهوش موجودين. اي فريق اليوم حتى مهما كان، ضد الترجي جرجيس اليوم، ضد النادي البنزرتي، ضد النجم، اي فريق يحط الكره لوطا وعنده circuit معين خارج بالكرة نجم يخرج ونجم يوصل ونجم يهدد مرمى الترجي، وهذا اللي قاعد يعطي اهداف. donc وقت اللي ما هجوميا ما عندكش شكون يصنع الفارق، وعندك دفاعيا زاد مشكلة في ال bloc نتاعك وفي ال contre-pressing وما تفكش عالي، اكيد حتى الانتصارات نتاعك باش يكونوا صعاب وتعطي فرصة للمنافسين باش يسجلوا اهداف. donc الحقيقة اليوم الترجي برشا اسئلة que ce soit دفاعية وهجوميه. زيد على هذا الاخطاء الفرديه، اليوم خطا فردي في 1-0، الخطا نتاع جلاسي، انت لاعب بال expérience هذيك تصرف ما احسن. بشير نفس الشيء، كان ينجم يكون التصدي نتاعو احسن. donc كي تلم العناصر هذوما الكل الحقيقة ما نجمش يعني فما تفسير والله للوضعيه، que ce soit المنافسين اللي قاعدين يسجلوا ولا الترجي مش قاعد ياخذ في l'initiative ويروح في الماتشات نتاعو. donc هو فما تفسير quelque part، لكن الحقيقة اللي l'ensemble حتى على المستوى الجماعي، المدرب قداش عنده الشهر توا؟ اكثر. ما ريناش فكره. براكوني مع كامل احتراماتي المدرب اللي شد مده صغيرة رينا فكره. تاع فاهم الفريق نتاعو شنو هو الامكانيات نتاعو، un bloc bas médian ويلعب على les attaques rapides. اليوم في الترجي مع بوميل فماش فكرة نتاع لعب. الفكرة الوحيدة اللي ريناها deuxième mi-temps في مصر، وقت اللي طلعوا ils ont bloqué source de ballon في وسط الميدان. الباقي المقابلات الاخرين الكل فما تخبط، كل اللي مازال مش عارف امكانيات نتاع ملاعب، كل اللي زاد مش عارف ملاعبيته شنو هو، كل واحد شنو ال valeur نتاعو. هذا قاعد من match ل match يتاكد الحقيقه. استنادا على كلام بوميل في تصريح المباراة اللي فاتت ضد ترجي جرجيس وكذلك اليوم يزيد المنصوري، بوميل يعتبر انه تم اشكال نتاع تضييع فرص في الترجي. هل توافق وجهه النظر نتاعو والا لا؟ ولا انا كمدرب مهمتي ان نوصل الملاعبيه في des situations، تبقى تتماركا الكره ولا ما تتماركاش، هذيك ال qualité نتاع ال joueur. هل تعتبر انه ثم الاشكال في الترجي الرياضي التونسي، نحكي فنيا، يتلخص في هذه النقطة بالذات، والا فما اشكاليات اعمق برشا من انه تتلخص في النقطة هذه اللي تحدث عليها بوميل؟ النقطة موجودة، ماهيش يعني واضحة. الترجي يخلق في بعض الفرص، راهو كي يخلق نقول يخلق بعض الفرص، راه pas forcément domination totale على المنافسين نتاعو. يخلق في الفرص، لكن حتى كم نتاع الفرص مانيش في à part دانو وضعية اثنين في كل ماتش، مانيش نرى في domination على المنافسين نتاعو. en plus باهي نمشي معاك عند في ال point هذايا صحيح، لكن زاد مش كل منافس تلعب ضده انت تضيع فرص ومن مشيرة اخرى تقبل. كي يعني متفاهمين، انت تضيع في الفرص ما عندكش assez de qualité، لكن زاد حتى كي يبدا ما عندكش assez de qualité وبال1-0 نجم تعرف تتصرف دفاعيا وتربح الماتشات نتاعك، voilà. donc علاش قلت لك الفكرة voilà براكوني كانت فما الفكرة موجودة ان الفريق لازم يدافع بالكتله ومن بعد فما réaction vers l'avant. بالنسبة للترجي هذايا مع بوميل الفكرة مازالت ماهيش واضحه، وهذول ماهيش واضحة للناس تتفرج، حتى الملاعبيه ماهيش واضحه. حتى اختياراته زاد مش واضحه. ايوه بالطبيعه. سامحني، كنت شفت انت جبالي معناها عنده 3 جماعات في ماتش l'Étoile ما تلعبش حتى دقيقه، معناها كان مصاب، يلقى روحه direct titulaire. اللي رفيعة مثلا الجمعة اللي فاتت هو titulaire، لعب معناها ماتش قرب 80 دقيقه، 3 دقائق. اليوم ما لعبش. اليوم ديارا لعب معناها 80 دقيقه، اليوم ما تلقاه مش موجود. معناها ثم اختيارات. ثم changement اللي هبط وليد اللي ما لعبش. معاش. معاش. بعد ما لقيناش deux matchs. voilà، معاش عمل 10 دقائق ممتازة ممتازة جدا contre سان داونز، جاي ماتش جرجيس قعد على البنك ما باتش. اليوم hors liste. normalement تدخل انت. اليوم تلقى ضوء مثلا. اللي ما لعب حتى ماتش قبل، عنده شهرين 3 ما لعبش. معناها ثم حاجات مش مفهومه في الترجي التونسي. بكل صراحه. وتهبطوا ضوء باش يعطيك يربحك ماتش صعيب وفيه tension. صعيب، ضوء باش يكون معناها في الوقت هذاك باش يعطيك ال plus. اي لا، هو ملاعبي jeune ومازال. على ملاعبي اخر دقيقة لعبها في ظهر لي في نوفمبر، في اكتوبر. اي صحيح، مع ماهر الكنزاري وقتها. انت حبيت تقول انه ما فماش منطق في التغيير؟ مش logique. في تشريك اللاعبين في التشكيلة الاساسيه. ما نلقاو. هذا هو هذاك، خاطر مش logique. الرفيق لا لا، هما الكل قاعد يجرب في les options اللي عنده الكل، خاطر تو كنا نحكي لا ما فهمني، الاخرين ماهمش المستوى. قداش اقعد نعطيك من فرصه؟ ديارا عنده اكثر من شهر ونص. تو لا، حقه ديارا. ابدا بالتغيير من الاول. كيفاش؟ سامحني. ابدا بالتغيير من الاول اذا كان انت مش لا، فما لاعبين مش تبدا بهم، مش تبدا بضو من الاول، مش تبدا بمعشة من الاول. نقول لك فما حاجتين. ما هو بدا بالحميدي par exemple من الاول. علاش قاعد يلعب عنده 4 ولا 5 ماتشات، يعمل une demi-heure، يعمل 20 minutes، يعمل match coupe كامل، يلعب قاعد الحميدي عنده مس ال terrain. علاش ما هبطوش هو قبل في سان داونز؟ صحيح. كي هو اللي يلعب وكي هو ال choix الاولاني نتاعو، voilà. علاش معشة اللي عنده برشا ما لعبش؟ ما هو فما متفاهمين. لا، معشة هبطوا حطوا عاد على الجهة اليمين، عاد على ساقه اليسار، فهمني، والاخر يلعب بالشيره الاخرى. contre سان داونز باش يترشح باش يماركي 3 buts contre سان داونز في سان داونز. قصي معاش. مش 3 buts، زوز زوز. اي زوز. لكن انت ما مروهاش هكاك. شو كي تبدا حاسك من لاعبي، سامحني، يعني كي تبدا حاسك من لاعبي تعرف فيه les qualités وتعرف فيه باش يعطيك، راهو كي هبط لك des minutes مع سان داونز مع ملاعبيه كبار مع niveau عالي، اعطيه من بعد. طلبنا قداش مرة على قصي معشر، طلبنا باش يلعب، خليه يعطيه chance خير من برشا ملاعبيه قاعد نشوف فيها توا. كون نعطيه exemple مثلا كي عملها بعد deuxième mi-temps ماتش جريس، عدى، انا بالنسبة لي شفته انا، عدى mi-temps ممتاز ممتاز جدا باهي. انا قلت c'est sûr شبدا به. hors liste. نلقاه hors liste. معناها الاختيارات هذيك اللي تخليك انت نقطة استفهام عندي انا، الاختيارات نتاعو وتغييراته. راهو كل ما الترجي تبدا في courbe باهي في الماتش، معناها يعمل تغييرات نتاعو، que ce soit ماتش جرجيس عمل زوز تغييرات طيح بهم complètement rythme، خروج كسيله وقت اللي كان هو اكثر انسان يشد كوره واكثر انسان يعطي في les passes ويعطي في solutions. اليوم كيف كيف وقت دانو. احسن. انا دانو بساق برك نلعب، دانو يلعب بساق واحدة نخليه. ما نهبطش دياكيتي، نعرفوا ال qualité تاع دياكيتي والجمهور وانتم تعرفوا ال qualité نتاع دياكيتي، ماهوش شكل l'attaquant اللي تعمل عليه. دانو بسيق بركة خليه يلعب 90 دقيقة نتاعو، خرجوا بك الدقيقة 60، معناها شو الخيارات هذه؟ احسن مهاجم شفته يلعب وحده اليوم عمل معناها عمل ال dribble نتاع اللي قربت 20 و 30 متر ومشى وعمل retrait وما لقى حتى حد، معناها le seul joueur قاعد يخدم تو في l'attaque كوسيلة ومعاه دانو اللي انا الزوز خرجهم. شنو جذب انتباهك في المباراة بشكل عام؟ نحكي مثلا من جهة نادي الرياضي البنزرتي، سمعنا تصريحات الملاعبية والمدرب المساعد بن مسعود يحبوا يعديوا message معين انه نادي الرياضي البنزرتي فريق لا يباع ولا يشترى وما يدخلش ويلعب الكره للكرة، رغم كل الكلام اللي تقال وسط الاسبوع حول المباراة هذه، حول نادي الرياضي البنزرتي اللي معناتها ما عندوش رهان واضح في المباراة هذه، ماهوش يلعب على تفادي النزول في وضعية مرتاحة. اليوم نادي الرياضي البنزرتي حسب المسؤولين نتاعو حسب لاعبيته وكانهم عندهم ما يثبتوا، ils ont quelque chose à prouver انه نادي البنزرتي فريق كبير، اسم كبير، لا يباع ولا يشترى وما يدخلش في التفاصيل هذوما. زاد ما اكدوا زاد سي بوغزاله نائب رئيس الترجي الرئيس بعد المباراة ضد الترجي الرياضي التونسي. عامة ايمن.